guys، شو اخباركم؟ نحن اليوم بال White Village على طريق المطار. شوفوا هدول فيلا فيكم تستأجروهم تستمتعوا مع العيلة. نزرع ماما. هلا آدم عم يعمل درس سباحة مع نورسي. عندي إيه؟ عندي مي. آدم، خبرهم لمتابعينا كيف تعلمت السباحة؟ آدم، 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 حاكي متابعينك. سباحة مثل آدم كريستينا. يلا زياد، شاركنا بالحلقة. آدم، قد ايه لك بتعرف تسبح؟ شو؟ قد ايه لك بتعرف تسبح؟ طيب قل لهم، انت بتخاف من المي؟ شو؟ بتخاف من المي؟ اكيد لا. فرجيهم الحركات كيف تشك. ما يطلع. لا، فرجي المتابعين كيف تطلع لبرا وبتنط. يلا فرجيهم. بابا. لا هيك بيفكروك انه ما بتعرف تسبح. اسبح بلا دولاب ليشوفوا. قلنا للمتابعين، شو بدك تخبرهم اليوم؟ شو يا متابعين، طلعوا انا بعرف اوقف، مو هون. لا يكون وين؟ يلا. الحقوني. تعلمت سباحة. ليه؟ شو حابب تخبرهم كمان اليوم؟ شو عنا مناسبة؟ شو عاملين اليوم مفاجأة؟ لا لا. لمين مفاجأة اليوم؟ ولا شيء. لمين مفاجأة اليوم؟ صحة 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 صحة. Are you okay؟ هلا في عنا فيفي. داينو داينو. يلا فيفي، تحدي بين فيفي ونورسي، بيعرف يسبح أكثر. نورسي، حتى آدم، حتى آدم. يلا روح فرجيهم كيف حتشد. روح امشي لهونيك وشد. كسروا الزحليطة. يلا روح لهونيك، شك هونيك عشان المتابعين يشوفوك. يلا ميلا تعالي عشان تشاركينا بالحلقة. Fifi, where are you from? From Ghana. From Ghana. How long have you been here? 1 year. In Syria? Yes, madam. Do you like it, madam? Yes. What do you like in Syria? Madam. About your family. You Your family is good. Good. Yes. How good? نطلع. Oh, everything about your family is good. طيب, Adam, does he speak English? Yes. Let's see, Adam. Show your followers that you speak English. يلا. يلا talk to them in English. قل لهم hi guys. بس بس. شو لازم يعملوا للقناة؟ شو لازم يعملوا بالقناة؟ حطوا like واشتراك. ليش بدهم يعملوا like واشتراك؟ هيك. انت ليش حابب تصير؟ انت ليه حابب تصير مشهور؟ ما بده يقلنا ادم ليه. نوريسا؟ Merci. نوريسا غرقت. شوفوا لي المزرعة ما أحلاها. طبعا كمان في عندهم مسبح شتوي على طريق المطار، اسمهم ال White Village. أي حدا جاي من برا البلد فيكم تجوا تستأجروا عندهم صيفا شتاء. نوريسا، السباحة نوريسا. Hi guys. نوريسا واقفة عم حاكيكي، قولي لهم لل guys آدم بيعذبك. لا. بتحكي انجليزي ولا عربي انتي؟ Arabic شوي. Arabic. قال المتابعين بحبوا نوريسا اكثر من فيفي. يلا قل لهم شوفكم بالحلقة القادمة.